السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنشارك معكم واحد ال parc اللي كيجي على برا، صراحة زوين بزاف وفيه مناظر زوينين، فيه بحيرة فين يلعبوا الدراري في هذا الصيف هذا، تديوهم يتبحروا شوية، وكاين تما sécurité، كاين تما كلشي يعني نقي، بلاصة نقية فيها les toilettes، فيها les cafés، فيها كلشي، وحتى l'espace فين يلعبوا الكره، فين يلعبوا بزاف ديال الحويجات. صراحة كيف ما كتشاهدوا صراحة ال parc واعر بزاف، غير ديو وليداتكم راه ما غتندموش، حتى نتوما الكبار غيعجبكم، فيه المناظر وفيه الراحة النفسية، كلشي زوين صراحة. وكنتمنى تشجعوني في هذا الفيديو هذا بطبيعة الحال، تكملوا لي الفيديو حتى الاخر وديروا لي واحد ال like وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم ومع اصحابكم باش تعم الفائدة. وبالنسبة لل parc فابتداء من الساعة 5 كيكون gratuit. هو في الصباح الا مشيتو في الصباح فكتخلصوا، ولكن من الاحسن الواحد الا كان عنده الوقت هكا مشى في الصباح كيخلص وكي profiter النهار كامل هكا في الصيف بالنسبة لل week-end. اما بالنسبة من 5 حتى 10 فهو كيكون gratuit بالنسبة للناس اللي مشاو ابتداء من الساعة ديال 5، فكيمشيو باطل ما كيخلصوش. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وما تنسوا. كتشاهدوا هاد البلاصة زوينة بزاف، اجيو معايا نكتشفوها ونشوفوا شنو كاين كاع من هاد الجهة. انا عجبني المنظر بزاف. بالنسبة لي عندهم وليدات ملي كيكون الجو سخون يجيبوهم يتبحروا في هاد البحيرة هادي، صراحة الجو واعر. وحتى اللي كيعجبهم رياضة المشي يتمشاو ويجريو، صراحة كبلاصه زوينة بزاف، فيها l'espace مزيان هكا باش تمارسوا الرياضة وتلعبوا مع الاطفال ديالكم. واحد الريحة هنايا اش غنقول لكم، ريحه واعرة، الريحة ديال الزهور عاطيه. فبلاصه نقية بزاف كيف ما كتشاهدوا معايا، صراحة نقا نقا، كلشي واضح في الفيديو. حنا نضربوا واحد الطويره من لهيه ونشوفوا شنو كاين ديك الجهة. فوالا غنقطع حتى نوصل لهيه لديك الجهة كيف ما كتشاهدوا ونرجع معكم. صافي يلا تسناوني وما تمشيو فين. وها انتم كيف ما كتشاهدوا عندهم هنا شي مباراة وقيله. هادشي ديال الفلامانيين. وقيله عندهم ليها فين كيجلسوا الناس، قيله كاين تما شي كافيه. من هنا عاوتاني البحيرة ما شاء الله، l'espace كبير بزاف. المنظر منا واعر عاد حسن من لهيه كيف ما كتشاهدوا. الصراحة بلاصة واعرة هكا للدراري اللي كيعجبو يخرج الدراري، واعرة كيف ما كتشاهدوا. حتى هادو البط ها هو جاي حتى هو. وتبارك الله l'espace كبير. ملي بديت معاكم وانا كل مرة كنوقف في الفيديو تبارك الله راه 5 دقائق ما شاء الله. شوفوا البط، شوفوا ما شاء الله، كاين الابيض وكاين حتى الكحل. كيبان ليا كاينه غير انا في هاد البلاصة. الدعوة خاوية مع العشية، الناس كيجيو يدوزو هنا النهار كامل، كيجيو من الصباح، حنا ما جينا حتى العشية. l'espace هنايا شحال زوين ما شاء الله. هنا كيمارسوا بالنسبة للناس اللي كيعجبهم السباحة. ان شاء الله نشوف من هاد الجهة شنو كاين ونرجع. صراحة تمشيت بزاف. وكاينه حتى هاد الجهة هادي كيف ما كتلاحظوا، ففيها فين كيلعبوا الدراري، وفيها شوية ديال الماء هكا بالنسبة للدراري اللي كيعجبهم يلعبوا بالرمله وداك الشيء والماء. صراحة بنيتات الصغار والدراري الصغيورين كيعجبهم هاد الشيء هذا. صراحة كيبروفيتيو بزاف مع هاد الشيء، كيعجبهم. وكيف ما كتشاهدوا فالصراحه المنظر زوين هنايا، وكاين حتى الطبلة كيف ما كتشاهدوا، الكراسي بالنسبة للناس اللي باغيين يجلسوا هكا يديو معاهم كافي في العشية. تقدروا تديو معاكم اي حاجة، فما ماشي ممنوع، يعني تقدروا تدخلوا اللي بغيتو كتدخلوه معاكم. كيف ما كتلاحظوا فهنايا غير بالخشب، بحال دايرين هذه بحال النافوره، بحال داكشي غير بالخشب. صراحة صوبوا ليها المنظر زوين كيف ما شاهدتوا، فغير بالخشب وجات زوينة. يعني كاينين شي حويجات كيجيو واعرين، وحتى الافكار. كلها والفكرة ديالو. كيف ما كتشاهدوا فبحويجات بساطين، ولكن جا سميتو التصميم ديال هاد البلاصة هادي واعرة كيف ما كتشاهدوا، غير بالخشب وداكشي، ولكن جا واعر. حتى من الدراري الصغار فكيبقاو غير كينقزوا، كيلعبوا في الماء والرمله. صح الصراحة المنظر زوين بزاف. وبالنسبة l'espace، الناس اللي بغاو يجريو وداكشي، فكاين هنا بلاصة كيف ما كتشاهدوا فين كيمارسوا الناس الرياضة ديال، بالنسبة اللي بغا يجري ولا يتمشى. وحتى بالنسبة للكرة فكاينين بزاف ديال الملاعب هنايا، يعني كاينه المساحة تبارك الله كبيرة بزاف. وبلاصه نقية نقية بزاف ما شاء الله، يعني كيحافظوا بزاف على النظافة. وهنا هاد البلاصة هادي حتى هي ديال الكره جاية. وهنا هنايا عجبني الحال بزاف، حتى انا بقيت كنلعب مع الدراري. وكيف ما كتشاهدوا فالصراحه مزيان، وفيهم حتى هادو صراحة فيهم بزاف هنا ديال حيزوز. وهنايا وصلنا لاخر الفيديو، فكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. ما تنسونيش ب les likes وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم، واللي مازال ما تابوناش يتابونا معنا في القناة. ومع السلامة، ودمتم في رعاية الله وحفظه، الى فيديو قادم.